إنها قصة امرأة حكمت الملايين وجعلتهم يمشون على الصراط المستقيم، لكنها لم تتمكن من السيطرة على عائلتها التي أبكتها دهرا، ولا على حراسها الذين قاموا باغتيالها. المرأة الوحيدة التي أصبحت رئيسة وزراء الهند أقامت تحالفات مع الاتحاد السوفيتي ضد الصين وأمريكا، وبنت للهند جيشا قويا تمكنت من خلاله إنتاج القنبلة النووية الهندوسية التي جعلت جميع جيران الهند يخشون بأسها، لتشن أول حرب هندية ضد باكستان، والتي نتج عنها استقلال بنغلاديش. كما دعمت القضية الفلسطينية لكسب تعاطف المسلمين ضد باكستان. حكمت الهند بالحديد والنار بعد أن قامت بتصفية المعارضين واستبدت بالشعب. سياسية محنكة ورثت الحكم عن أبيها وورثته لابنها، لكنها لم تتمكن من السيطرة على زوجها الذي خانها، ولا على زوجة ابنها التي أسست حزبا معارضا لها. وفي النهاية ماتت على يد 2 من حراسها السيخ اللذان غدرا بها وأفرغا 30 رصاصة في جسدها. المرأة الحديدية أنديرا غاندي. ولدت أنديرا بريادار شيني غاندي في 19 من نوفمبر عام 1917 في مدينة له أباد بالهند، وكانت الطفلة الوحيدة لجواهر لال نهرو الذي كان يشغل منصب عضو في المؤتمر الوطني الهندي. تأثر نهرو بزعيم الحزب المهاتما غاندي، وكرس نفسه للنضال من أجل استقلال الهند عن بريطانيا. نتج عن هذا الكفاح سنوات من السجن لجواهر لال وطفولة وحيدة لأنديرا التي التحقت بمدرسة داخلية سويسرية لبضع سنوات، ثم درست التاريخ لاحقا في كلية سومرفيل. اشتغلت أنديرا بالعمل السياسي منذ وقت مبكر في حياتها، وتمرست على تقلبات الحياة السياسية. وفي مارس عام 1942 وعلى الرغم من رفض عائلتها بسبب اختلاف الأديان، تزوجت أنديرا من فيروز غاندي والذي أخذت منه لقب غاندي. وفي نفس العام اعتقلت هي وزوجها بتهمة التخريب، وقضى الاثنان في السجن 13 شهرا. وعلى الرغم من أن الزوجين أنجبا ولدين معا، إلا أن الزواج لم يحقق نجاحا كبيرا بسبب انشغال الطرفين عن بعضهما. في عام 1947 أصبح نهرو والد أنديرا أول رئيس وزراء للدولة المستقلة حديثا. أصبحت أنديرا المساعدة الرئيسية له، وكانت بمثابة مديرة لمكتبه، فكانت ترحب بالدبلوماسيين وقادة العالم في الداخل، وتسافر مع والدها إلى جميع أنحاء الهند وخارجها. حاولت خلال هذه الفترة احتواء بذور الفتنة الطائفية بين الهندوس والمسلمين، وبذلت جهدا كبيرا لمنع انفصال باكستان عن الهند دون جدوى. في عام 1959 بعد وفاة زوجها مباشرة، انتخبت أنديرا كرئيسة لحزب المؤتمر لمدة عام واحد، وتمكنت خلال هذه المدة القصيرة من عزل القيادات البيروقراطية، وأحدثت تغييرات إيجابية كبيرة داخل الحزب. وبعد أعوام تولت أنديرا الإشراف على استراتيجية الدفاع الوطني بعدما تصاعدت حدة الخلافات بين الهند وباكستان. في عام 1964 مثلت الهند في منظمتي اليونسكو واليونيسيف، وسرعان ما ألغت عملها وعادت إلى الهند بسبب مرض والدها، لتصبح رئيسة الوزراء بالوكالة في نفس العام الذي توفي فيه والدها. وكان لال بهادور شاستري هو رئيس الوزراء الجديد. تولت أنديرا في عهده منصب وزير الإعلام والإذاعة، لكن قيادة شاستري لم تدم طويلا، فبعد عامين من حكمه توفي بشكل مفاجئ، وذلك أثناء حضوره مؤتمرا للنزاع على كشمير برعاية الاتحاد السوفيتي، ليصبح الطريق بعد ذلك ممهدا أمام أنديرا لتولي رئاسة الوزراء. رئيسة الوزراء.
في غضون بضع سنوات اكتسبت أنديرا شعبية هائلة لإدخالها برامج ناجحة حولت الهند إلى بلد مكتف ذاتيا من الحبوب الغذائية، وهو ما بات يعرف لاحقا بالثورة الخضراء. عام 1971 أعلنت أنديرا الحرب على باكستان، وأعطت أوامرها للجيش باقتحام باكستان الشرقية ودعم الانفصاليين، ووقفت كل من الولايات المتحدة والصين إلى جانب باكستان في هذه الحرب. وردا عليهما قامت أنديرا بتوقيع معاهدة سلام وصداقة مع الاتحاد السوفيتي. حقق الجيش الهندي انتصارا كاسحا آنذاك، ولدت على إثره دولة بنغلاديش، لتصبح أنديرا بين ليلة وضحاها من زعماء الهند التاريخيين. لكن هذه الفرحة لم تدم طويلا بعد اتهامها بالفساد الانتخابي والتزوير، لتحظر من الترشح في انتخابات أخرى لمدة 6 سنوات. وبدلا من الاستقالة كما هو متوقع، ردت بإعلان حالة الطوارئ، حيث تم تعليق الحريات المدنية للمواطنين، وفرضت رقابة صارمة على الصحافة، وتم اعتقال غالبية معارضتها دون محاكمة، وقامت بسجن آلاف المعارضين دون اتباع الإجراءات القانونية الواجبة، وعرفت تلك الفترة باسم عهد الإرهاب. ومما زاد الطين بلة هو موجة الجفاف التي ضربت مساحات شاسعة من الهند، قلت على إثرها المحاصيل الزراعية، وارتفعت أسعار المواد الأولية، ودخلت البلاد في حالة من التضخم والفساد المالي والإداري، الأمر الذي ساعد على بروز أصوات المعارضة بقوة. فتهاوت شعبيتها وخسر حزبها عام 1977 أمام تكتل المعارضة، وبسبب الأخطاء السياسية التي ارتكبتها المعارضة آنذاك، سرعان ما عادت إلى السلطة بعد تحقيق حزبها نجاحا كاسحا. ولم تكد تمضي أشهر على عودتها حتى فوجعت أنديرا بوفاة ابنها سنجاي بحادث تحطم طائرة، والذي كانت تجهزه ليصبح خليفة لها. وبدأت الخلافات بينها وبين زوجة ابنها سنجاي تتفاقم، لتخرج الأخيرة من القصر وتشكل جبهة معارضة جديدة ضدها. لكن ما أحزن أنديرا هو حرمانها من حفيدها. وفي خضم معاركها السياسية مع الخصوم خرجت لها المعارضة الدينية. ففي عام 1984 استولى متطرفون من طائفة السيخ على المعبد الذهبي المقدس، وطالبوا بدولة دينية مستقلة عن الهند. وردا عليهم أرسلت أنديرا القوات الهندية التي استعادت المعبد بالقوة، وقتل على إثر ذلك المئات من السيخ. وانتقاما لهم قام 2 من حراسها السيخ الموثوقين باغتيالها، لتودع الحياة عن عمر يناهز 76 عاما. وبعد اغتيالها خلفها ابنها راجيف كرئيس للوزراء، والذي اغتيل أيضا عام 1991 من قبل مجموعة نمور التاميل. تركت أنديرا إرثا سياسيا كبيرا مكن أحفادها من ممارسة الحياة السياسية في الأحزاب والبرلمان حتى يومنا هذا.